السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اخباركم؟ طبعا اليوم الفيديو صيد اللي انا عشقها، اموت عليها، وهسه من هذا الكلام، خل نطب قبل الفيديو. قبل الفيديو بروح سيد ناس بصخنا بلاك. واول قصيدة هي الرادود باسم الكربلائي هاي. انا يميج ابوس ايدك واكلمك، تلقين انا يميج ابوس ايدك واكلمك، ابو يا كذي. هاي القصيدة طبعا انا صراحة احبها، وانا قلت لكم بالفيديو اعشق هاي القصايد. يعني باسم الكربلاء عظيم الى درجة يعني ماكو منها. خل نروح ثاني قصيدة، وهنا القصيدة الثالثة. القصيدة الثالثة هي للرادود سيد فاقد الموسوي، بس هاي القصيدة مختلفة، انه احنا كلنا نسوي ذنوب وغلط ومعاصي كلها ونرجع نتوب. هاي القصيدة تضمن لمشاعرنا هنا. شوف. حسين دخيلك ودخيل الله، اخر مرة ما اسوي، خايف يومي وتقطع مني بذنوب ما قاطع بي، خايف تقلهم من يدفنوني لا هذا مو من اللي يخدمون. طبعا هاي القصيدة كل عاصي راح يسمعها راح يحس بالندم وتأنيب الضمير. هسه عوفونا شوية وراح اطب القصيدة اللي انا اعشقها اللي هي سد عيني انت عبيدك بتابك على عيوني، بس خاف لا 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 لا. هاي القصيدة تخبل، تخبل بدرجة. انا والاكثر مني يسمعونها يذكرون المسلسل العشقي شوي ناصر الصبحي، الصبحي شنو مشوها. بهاي القصيدة اتذكر اولا سيد الشهداء صلوات الله عليه وما جرى عليهم، واثنين مسلسل الجنة والنار. سد عيني. وهنا نختم الحلقة، وفي امان الله، ويحفظكم سيد الشهداء صلوات الله عليه. و في امان الله.